استأجرها منه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، مضى شهر رمضان بأيامه الفضيلة ولياليه المباركة، والمسلمون في العبادات منعمون، فالحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. واليوم يا عباد الله يوم الفرح والسرور، فالعيد شعيرة إلهية وإظهار الفرح فيه مطلب مشهور، يفرح المؤمن فيه على نعمة الهداية وعلى تمام الصيام والقيام وعلى إكمال ركن من أركان الإسلام. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. هنيئا لكم الفرح أيها المسلمون، فقد قال عليه الصلاة والسلام للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. فالفرح يتجدد للمؤمن كل يوم من رمضان، يمتاز هذا الفرح بفطره يوم العيد فيسعد فيه ويهنأ، فقد أتى واجبه وأكمل هدته وكبر الله وشكره. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيفرح المؤمن حين يلقى ربه، فيفرح حين يوصيه أجره والحساب. قال عليه الصلاة والسلام كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة 10 أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. فيا سعادة من تولى الكريم عطاءه، فالكريم إذا أعطى أباش. فحق للمؤمن حينها أن يفرح بلقاء ربه ويفرح بلقاء ربه جل جلاله، فيأخذ كتابه في يمينه وينادي كتابه মামু একটা জিনিস খেয়াল করছো নি, কতজনের লোক আমরা যাইলাম নামাজ পড়লাম, কতজনের লোক বার হইলাম, শেষ পর্যন্ত এটাই খেয়াল রাখবা, শেষ পর্যন্ত আপনজন তারা কেউ থাকতো না। গাড়ি আর গাড়ি কই